الحمد لله الذي أنقذنا بنور العلم من ظلمات الجهالة، وأنقذنا بنور الوحي من السقوط في درك الضلالة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين الذين كانوا بعلمهم وعملهم منارة للسالكين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا عباد الله، من أغلق المكاسب وأعلى المطالب وأرفع المواهب علم نافع ينفع في الدنيا ويرفع في الآخرة، وكفى أهله شرفا إن الله رفع قدرهم وأعلى ذكرهم. قال الله عز وجل: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. أحبتي، هناك سؤال: لماذا ندرس؟ إنه سؤال قليل العبارة، ولكنه يتضمن في جوابه معاني كثيرة. هل الهدف من الدراسة هو الحصول على الشهادة أم الوظيفة والمراكز الكبيرة والمراتب العالية؟ كلا، لو قصدنا من دراستنا تأمين من حياتنا ومستقبلنا، فالقصد غير واضح والمآل إلى الخسران، فإن هذا القصد يحمل الخطير الكبير على عقيدة المسلم. أيها الإخوة الكرام، لماذا ندرس؟ إن جواب هذا السؤال يحتاج إلى أن نعرف بأن العلوم والدراسة التي يشتغل بها الناس على نوعين من حيث الجملة: العلوم الدينية والعلوم الدنيوية. وإننا ندرس العلم الشرعية لأن به نحصل معرفة الله تعالى، ونعرف به نبينا صلى الله عليه وسلم الذي بعثه سبحانه وتعالى حجة على الإنس والجن، وبه نكمل الأخلاق الفاضلة، والله يعصمنا به من الوقوع في شراك الفتن، سواء كانت من فتن الشهوات أو من فتن الشبهات. من كان غرضه من دراسة العلوم الشرعية أن يحصل بها المكاسب الدنيوية فليذهب إلى غير هذا الميدان وليبحث غير هذا السبيل، فإنه من طلب علما مما يبتغى به وجه الله لا يطلبه إلا لدنيا يصيبها لم يجد رائحة الجنة. أيها الأحباب، والعلوم الدنيوية لا ندرسها كي نكسب بها الأموال ونحصل بها الوظائف، وإن اكتساب الوظائف والأعمال والمناصب ليس سبيله التعلم، بل إن الحصول من غير طريق العلم أقرب. ولذلك نجد أن أكثر الأثرياء حصلوا ثرواتهم من غير علم. أحبتي، تعالوا نعزم جميعنا بأننا ندرس كي ننور عقولنا ونفتح دفتر الكون لنتعرف على أبناء الرحمن، وندرس لنساهم في تطور الأمة وإما المجد دراسة الأمية. وأخيرا أسأل الله